بونجور مونيك. بونجور جيزيل. اليوم حابين نعرف منك هيك ناخذ منك بعض النصايح كمعالجة نفسية بخصوص الكوفيد 19. حسب ما عرفت انه كثير الوضع النفسي الخوف كثير بيأثر على جهاز المناعة عند الإنسان. بقى أكيد في تدابير في نصايح نفسية إذا بتحبي تقولي لنا إياها لحتى نساعد هالأشخاص بهذا الزمن ونساعد حالنا يعني بهذا الزمن يلي عم نمرق فيه. اكيد. هلا طبعا كل بلد له خصوصياته، بعتقد اللي بيتطبق ببلد ما بيتطبق ببلد اخر، يعني ناخذ الكونتكست كله. بعرف انه لبنان كمان عم بيعاني من ازمات تسبق الكورونا بكثير، يعني اول شيء المشاكل السياسيه، الزباله، ازمه الزباله، بعدين الانفجار وشو بدنا نسمي لنسمي. دوك من هيك بدي اجرب اعطيك يمكن نصائح عمليه تطبق كمان على المستوى البلد. اهم شيء جيزيل، وهيدا يمكن جو لو ديري با اسي، دائما بكرر هالشيء. بتعرفي عم بيصير في كمان ماتراكاج اعلامي بموضوع الكورونا فيروس. يعني من يومين صار متداول على الواتساب فيديو بيسلط الضوء على الاشياء الايجابيه اللي صايره هلا بهالازمه. بيقول انه يا جماعه ما تنسوا، بيعطي كمان بالارقام، لانه الانسان بتعرفي الدماغ بحاجه لارقام ليعطي سنس للاشياء. يعني اذا ما في رقم كانه الشغله ما لها اهميه او ما لها معنى. بيعطي بالارقام قديش نسبه الوفيات من الكورونا فيروس ضئيله. يعني هيدا الشيء بيطمن لما بتشوفي انه 99.89% من العالم مثلا بيشفوا وما بيموتوا. هذا الشيء كمان بيطمن. دوك يرجعوا ينتبهوا اذا بدهم يستعملوا الانترنت، يروحوا على مراكز دي سيت بتحكي عن ايجابيات الازمه الحاليه مش عن السلبيات. الافضل الابتعاد عن الانترنت بقدر المستطاع، انه الناس مش تقضيها كل الوقت رايحه جايه عم بتشوف ويا ربي دخلكم والكورب طلعت والكورب نزلت. خلينا نعمل نشاطات نرجع على نعتبر كانه الانترنت منه موجود بالوقت الحاضر. شو كنا نعمل قبل الانترنت؟ كنا نقرا، كنا نرقص، كنا نحط موسيقى. الموسيقى كثير مهمه، الموسيقى ثيرابيوتيك. يعني خاصه الموسيقى الكلاسيك عندها فيرتو ثيرابيوتيك، يعني لما تسمعي موسيقى بتروق تطمئن النفس وبتروق الروح. اوكي، موسيقى، رقص، ما بيمنع انه نحط كمان شو عرفني كاسيت او اي شيء، نرقص مع اهل البيت، نطبخ، نضحك، نعمل جو دو سوسيتي، نلعب ورق، نلعب اشي. كل هالاشياء اللي كانت محطوطه بالجرور نرجع نطلعها. انا كمان كثير بحبس فكره انه هلا بعرف بلبنان يمكن العالم ما عم تقدر تشوف بعض، بس الاعمال الخيريه، يعني اذا مسموح هالشيء، ما بعرف شو باي قدر المستطاع انه الناس تبلش تعمل تفوت بقصص شاريتي، يعني قصص كاريتاتيف عبر اسوسياسيون، عبر مساعدات. مثل وقت الانفجار صار في مبادرات كثير حلوه انه الناس صارت تنزل تساعد على الارض. هلا ما بعرف قد ايه مسموح الظهره من البيت، بس بقدر المستطاع شو في واحد يعمل على المستوى الشخصي والمستوى الوطني ليقدم مساعده. لانه جيزال لما تساعدي الاخر تنسي نفسك. مزبوط. بالمساعده بيصير شيء كثير منيح. الانسان ما بيقعد يفكر بحاله وبخوفه، بيصير يوظف الطاقه اللي عم بتتعبه لخدمه الاخر، لاجل الاخر، بيكون هو مستفيد والاخر مستفيد. طبعا المؤمن بيقدر يصلي كمان، بس ما يصير، انا بحذر كمان كل شيء زاد بالمعنى نقص. عم شوف في موجة كمان كترة صلاة من دون ما نكون عم نسمع شو عم نقول، يعني عم نردد صلوات من دون ما نعيش حالة الصلاة. لأنه صارت مثل نوع من الشعوذة، يعني مثل المانترا اللي بيرددوها باليوغا لحتى نطلع من حاله معينه. يعني الصلاه يمكن تكون صلاه افيكاس، صلاه المسبحه، صلاه المسبحه مثلا، او الاوريزون، او كل واحد على طريقته كيف بيحب يصلي، بس مش بالكثره ودخيلكم والقديسين. ويعني صرنا بعدين بحاله نيفروز، ما عادت حاله ايمان وثقه. نقرا الانجيل، نفهم اليوم شو ربنا بده ايانا نعرف من هالحاله، كيف فينا نستفيد من هالحاله لحتى نتعمق روحيا، نحسب حساب للاشياء اللي جايه، وكيف فينا نتحسن كمان روحيا ضد الخوف. هول اشياء كثير مهمه. اهم شيء دوك برجع بعيد، نبتعد عن الانترنت وعن كل مراكز التواصل الاجتماعي اللي بتخوفنا. او اذا بدنا نستعمل الانترنت نستعمله بطريقه ايجابيه، لنقرا اشياء حلوه بتطمن، او نكون بتواصل مع ناس مش تخوفنا، مش ناس توكسيك، ناس ايجابيين، ناس عندهم كلمه حلوه، ناس عندهم رساله حلوه. ونحب بعضنا. الحب هي أهم شيء. يتغلب على كل الازمات. في ايه شغله معك كمان حق. جدا،
ما لازم واحد يوفر ابدا انه يستشير طبيب نفسي، لانه عم بلاحظ انا في ناس كثير تعبانه نفسيا وعم بتجرب تكافح لحالها من دون استشاره طبيب نفسي. الطبيب النفسي هون لحتى يساعدنا، حتى يعطينا النصائح، كمان يعطينا الدواء اذا الدواء نحن بحاجه له. بتعرفي لما يصير في خربطات هرمونيه من وراء الخوف او من وراء ستريس، الدواء هو الديمارش الاكثر شيء فيها تواضع، لانه الطبيب بيعتبر انه في خربطه بالجسم بدنا نرجع نظبطها. لا بيكون عم بفوتك بمتاهات روحيه مثل اليوغا ومثل تقنيات العصر الجديد، ولا عم بجرب ياثر عليك بطريقه مونتال، يعني بديمارش تريزابل عم بيعطيك الدواء اللي بيلائم حالتك النفسيه. هلا لموضوع قله النوم كمان فينا ناخذ اشياء اباز دو بلانت. هلا بالسوق في اشياء كثير اباز دو بلانت مثل الفاليريان، مثل الاوبلون، مثل المغنيسيوم كمان اللي هي منه اباز دو بلانت، كمان بيساعد للنوم. الكومبينيزون مغنيسيوم فيتامين دي بيساعدوا للنوم. في الميلاتونين كمان، لانه اذا بننام منيح بتكون كمان مناعتنا احسن، بنكون محصنين نفسيا ضد الخوف. مزبوط 100%. يعني الواحد أنا ما يوفر على شخصيا حاله استشاره كمان. أنا شخصيا عم بيريحني السبور، يعني رياضة المشي كمان. وقت بيسمحوا لي إنه أمشي، لأنه باللوك داون كانوا مانعين إنه الواحد يمشي، يعني حتى بقى هلا بلشت أرجع أمشي، هيدي كمان كتير بتريح. وبالنسبة بدي أقول شغلة كمان، اليوم بالصدفة حكيت مع شخص خبرني إنه خلص إنسان من كان هو حاجزينه بالأوبيتال بال عناية الفائقة، يعني ممنوع يحكي مع حدا أو يشوف حدا. كان كل يوم يحكي معه على الواتساب، كل يوم يبعث له مساجات هيك يشجعوا، يساندوا، يخبروا عن يسوع. الحمد لله هيدا الشخص هو كبير بالعمر، قدر خلص وطلع من السوا، وهلا حاليا ظهر من الأوبيتال. بقى شكره، قال لي شكرني لأنه أنا، قال له هاي الكلمة اللي كنت بعت لي إياها كل يوم تشجيع خلتني أبقى على قيد الحياة. بقى كمان الوضع النفسي للشخص كتير بيساعد إنه يحارب الفيروس ونتخطى هيدي المرحلة الصعبة اللي عم نمرق فيها. لا بريزونس الوتر، يعني ما فيني اقول لك قديش فيها فيرتو. مالوريزمون ما عم بيخلونا، يعني الناس عم بيموتوا، بتعرفي مش عم بيموتوا من الكورونا فيروس قد ما عم بيموتوا بعتقد من وضعهم النفسي، الاستسلام، انه انا لوحدي، السواد الاعظم جاي، انا شو عندي مستقبل، خليني اموت افضل. وبعتقد بلبنان مستوى الوفيات اعلى لهالسبب، لانه ديجا في ناس مضغوطه نفسيا من زمان كثير، الناس تنشأت دخان وتنشأت كمان مواد كيماويه من جراء الانفجار، مما كمان اثر بعتقد على جهاز التنفس عندهم. من هيك بدنا نساعد بعضنا كمان، كل واحد اقوى من الثاني يساعد الاضعف منه عبر التواجد النفسي معه. اذا مش قادرين فيزيكمان فينا بالتليفون، مش مساج، نتلفن للشخص، نسمع صوتنا، او بالسكايب صوره وصوت. وطبعا كمان السبار كثير مهم، اذا قادرين ناخذ سيارتنا بس ما نمشي بالبلد، يعني نجرب شوي نطلع ان ووتر، بتجنن. يعني في مناطق بلبنان بتاخذ العقل. نكتشف كمان لبنان بطريقه ثانيه غير ما عم بيصوروا لنا اياه اعلاميا، ونستفيد كمان انه نتنفس اكسجين نظيف. ايه اكيد، يعني مثل ما الله بيريد. لا شك انه الايمان، الانسان المؤمن ما بيخاف، لانه بيعرف انه ربنا عم بيعتني فيه، وباذن الله رح نقطع هيدي المرحله الصعبه، وان شاء الله خير. يعني لتكن مشيئه الرب. ميرسي كثير مونيك، ميرسي على نصايحك. عينك وبون تكرم عينك، بون كوراج لنا كلنا. Nous sommes tous dans le même bateau. Bien sûr. اوكي مونيك، ميرسي كثير. À bientôt Gisèle. الله معك.